لا يوجد أحد في هذه الدنيا إلا وله حد معين على قوة التحمل، مهما كان قويا وصبورا وودودا ومتسامحا. ثم في النهاية لا بد أن يقف عند أشياء محددة لا يستطيع تمريرها ولا يستطيع تقبلها بأي شكل. لذا لا تستهين بالطيب الذي يرى ويفهم ثم يتغافل بمزاجه، لكن عند الوقت المناسب ما راح يعمل حساب لا الغالي ولا الرخيص، وسيكون وقتها فات أوان الإصلاح.